السلام عليكم ورحمة الله، معكم ياسين الدريويش développeur .NET. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا على ال playlist ديالنا ديال يعني كيفاش نديروا ال création ديال واحد l'API à travers يعني ديال using ولا ن utiliser يو GitHub Copilot. وكيف ما شفنا يعني درنا يعني الحصة اللي دازت يعني درنا ال update يعني database، يعني ولات ال base de données عندي يعني ال models ديالي اللي créer نا ملي درنا ال migration يعني ولات عندي في ال base de données. شفنا كيفاش ن ajouter يو Swagger يعني في يعني ب GitHub Copilot. ان شاء الله تعالى اليوم غنشوفوا كيفاش غن créer يو يعني ال controller ونبداو بواحد HTTP verbs. ان شاء الله تعالى نبداو مثلا كيف ما كتعرفوا لي HTTP verbs، يعني كاين HTTP put، HTTP delete، HTTP get، HTTP post. Donc voilà، اليوم ان شاء الله نحاول نبداو HTTP post و get ولا get all ولا get by ID. والحصه اللي جاية ان شاء الله تعالى يعني نشوفوا يعني واحد جوج اخرين، ولا اليوم ان شاء الله نديروا كل شيء، يعني نديروا ال controller فيه كل شيء، يعني هو اصلا غيديروا لينا، يعني هو اللي يخدم لنا الخدمه، يعني GitHub Copilot. و après نشوفوا مثلا شنو هما الحاجات اللي ممكن نديروا بال refactoring، يعني واش ال AI ممكن يدير لنا ال refactoring ديال الكود ديالنا. Voilà، هادشي اللي كاين. دابا نبداو يعني نقولوا ليه دابا بغينا controller فيه HTTP post et get all، ونشوفوا واش غادي يفهم بانه قلنا لي get all ماشي get by ID par exemple. المهم هذه الطريقة ديال يعني حنا انا juste كنكتشف يعني معاكم حتى انا ال AI اللي جا، يعني الحاجات اللي يعني اللي جاو مع ال Visual Studio 2026. يعني تا انا اول مرة نخدم يعني تقريبا يعني في ال AI يعني في 2026، يعني في Visual Studio 2026. ف déjà كنت كنخدم به في 2022، mais دابا كنشوفوا يعني التطورات اللي جاو جداد يعني في يعني GitHub يعني في 2026. هذا مكان. Voilà، نحاول ندخل هنا، voilà نشوفوا ال controller. Voilà، مازال كيفكر. Voilà، référence شنو قال لنا هنا؟ Référence كيعيط على هادو اللي خاص. Voilà، voilà مازال كيفكر. Voilà، هو product controller. الا لاحظتوا راه دار لي هنا product controller، وشنو دار فيه؟ دار فيه بصح نيت دار فيه HTTP يعني post، ودار فيه HTTP get. Voilà، يعني داكشي exactement اللي بغينا، يعني HTTP post و HTTP get. Voilà، غنديرو keep وغنديرو execute، ن exécuter يو ال projet ديالنا ونشوفوا واش يعني داكشي الكود اللي دار خدام ولا لا. بطبيعة الحال اهم حاجة هو انك تقرا الكود وهذا تشوفوا، يعني هذه اهم conseil عطيتكم في الاول. Voilà، دابا نحاولوا نشوفوا هنا HTTP post، ajouter واحد voilà كما كتشوفوا هنا مثلا خاصنا نديروا refactoring، يعني نخدموا ب DTO هنايا، لانه ال ID ما خاصوش يعطينا لانه كيت incrémenta automatiquement. Voilà، donc هنايا نديروا مثلا هنايا voiture، ال description ديرو voiture Mercedes par exemple هكا. ال price par exemple نديرو مثلا هنايا ال price غيكون bien sûr غيكون حاطو لنا هنا float. نجيو هنا غير باش نتاكدو، وهنا نجيو نديرو model. Voilà كما كتشوفو بطبيعة الحال غيكون décimal، ما يمكنش يكون. نديرو 9.9 par exemple، وندير هنايا execute. Voilà 201، يعني راه دار création. Voilà، نشوف دابا ندير get all. Voilà كيف ما كتشوفوا ها هو هذا. Voilà، دابا نحاولوا نزيدو في نفس la vidéo ان شاء الله تعالى، نزيدو par exemple نقولوا له دابا. سيدني اللي HTTP اللي مازال بحال delete، بحال get by ID، بحال put. voilà صافي، هادشي اللي كاين تقريبا يعني في هاد la vidéo. هو غادي bien sûr غادي يدير ليهم création، يحطهم هنايا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله تعالى، ونشوفوا كيفاش نديروا مثلا refactoring، واش يقدر يدير لنا refactoring، واش يقدر ajouter لنا des services. Voilà، هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.